دونك في هاد الفيديو دا نشوفو لا ريبيتيسيون ريكتونكيلار. دونك بالنسبه لا ريبيتيسيون ريكتونكيلار بيرمي دو ريبيتي سولون ان او دو ديريكسيون اون فونكسيون ديجا كريي. مثلا الا خدينا هنا واحد ريكتونغ ودرنا ليكستريزيون مثلا بواحد لا ديستونس لا لونغور، ودرنا واحد الدائره، قدرت انا ندير واحد لا ريبيتيسيون هنايا سويفون واحد ديريكسيون 1 و ديريكسيون 2. دونك غنشوفوا يعني كومون براتيكي هاد لا ريبيتيسيون سيركيلار. ندخل لكاتيا، ندخل ديماري كونسيبسيون بار دي سي، ناخدو ان بلان، ناخدو ان ريكتونغل، ندير فيه هنا 300، ندير فيه 200، سونطريتو. اوكي، ندير فيه ليكستريزيون، اكستريدي مثلا ب 10. ناخدو هاد الفاس، نقول له ناخد واحد لو سيركل، نعطيها واحد لو ديامتر مثلا نعطيها ديامتر 10، نعطيها ديامتر 20. هنا غنعطيه واحد لا ديستونس، نقول له من هنا لهنايا خلي ليا كاين خلي ليا شحال، خلي ليا 30، وهنا خلي ليا 20. وهنا غيكون عندي 20، غيكون هنا عندي 10 ديال الدوائر، وهنا غتكون عندي يكون عندي 10. دونك هنا تنجي تنقول له سورتي لاتولي، ندير ليه بوش براتيك لا فونكسيون بوش. من بعد هاد الفونكسيون هادي هي غنجي نلقى هنا في لاكور برينسيبال بوش، هي اللي غندير لها لا ريبيتيسيون سير ريكتونكيلار. تندخل هنا نقدر ناخذها من هنا ريزو ريبيتيسيون ريكتونكيلار، نقدر ناخذها من هنايا انسيرسيون، فوالا ريبيتيسيون ريكتونكيلار. هنا عندك بروميير ديريكسيون، انا نقول ليه هنا اسباسمون، نقول ليه انستون اي اسباسمون، نعطيه له النومبر هنايا، نقول له شحال غندير مثلا. عندي هنا في التوتال لونغور كامل في التوتال عندي فيها 300 اسباسمون. نجي هنا نقول له بغيت 10، هنا 30 اسباسمون 30. إلي مود ريفيرونس يعني لاكس اللي غنمشي معاه هو هذا. دونك 30 جات بزاف، دونك نقص دونك 300 درت 20. دونك هنا غادي نقص ندير هنايا ندير 5، درت 10، هنا 20، 30، ديرنا 40. فوالا، دونك هنا هادي هي لا ريبيتيسيون على بيرسي. شوفوا كيفاش خرجات، سي بون. اوكي، هادي لا ريبيتيسيون كيفاش خرجات. الا بغيت ندير موديفيكاسيون نقدر نكليكي على وحده وغادي نشونجي اي حاجه. درت مثلا 9، درت هنا 30، غادي تكون شونجمون. فوالا ريزو، هذا ريزو ريكتونغيلار، ou bien la répétition rectangulaire. دونك هنا سالات هاد لوبيراسيون هادي. موعدين ان شاء الله في الفورماسيون الجاي مع لي ريزو بولار.